اللاعبين في بعض اللاعبين في لعيب مضى على 16 مليون وخد 4 مليون بس. في مدرب عندنا كان بياخد 45,000 دولار في الشهر. نيبوشا كان بيستلم في ايده 12 بس، لان هي كلها كانت عباره عن سمسره لبعض الناس الغير مسؤوله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. فيديو مهم جدا للغايه، فيه دمار وخراب ويعني وإفلاس وسرقة واتهام. والمفروض الفيديو ده والله العظيم موجه للنائب العام، موجه لسيادة النائب العام. لما عفت نصار يطلع يقول ان معايا أدلة ومستندات ومعايا تسجيلات للاعيبة، لاعب بياخد عقده 16 مليون جنيه وبيقبض في ايده 4 مليون جنيه، لما مدرب يكون التعاقد معه على قيمة 45,000 دولار واللي بياخدوا في ايديه 12,000 دولار، ويعني وبلاوي كتيرة وبلاوي سودة. لما يتهم مرتضى منصور وعياله بانهم سرقوا النادي وبيسمسروا من النادي، لما يتهم مجلس الادارة وبيقول لك لازم الناس دي تتحاسب ولازم الناس دي تمشي لانهم سرقوا النادي، مقبدين في الكرسي ليه؟ بلاغ للنائب العام، بلاغ لسيادة النائب العام. هذا بلاغ للنائب العام مرة واثنين وثلاثة، ولازم نعرف مين الصادق ومين الكذاب. لو فعلا اللي بيحصل ده اللي قال عليه عفت نصار، المفروض اقسم بالله يعني سودة. ولو عفت نصار اصلا كذاب المفروض برضو يتحاسب، لان ده بلبلة وعدم استقرار وتهيئة الرأي العام. لان نادي الزمالك كله فساد وكله سرقة. اي نعم في شركة سمسرة لأمير في البرتغال وبيسمسر منها وبياخد عمولات على اللعيبة، بدليل ان مش كل موسم اجيب 14 و15 لاعب. ده دليل قاطع ومادي على كثرة اللعيبة، ولاعيبة لا تصلح. حتى الكابتن حلمي طولان بيسأله بيقول له لو انت موجود مدير فني لنادي الزمالك، في كم لاعب لا يصلح ان يلعب لنادي الزمالك او يحمل تيشيرت النادي؟ فرد على ابراهيم فايق وقال له المفروض اقل شيء 9 وانت طالع، يعني المفروض في 10-12 لاعب ما يلعبوش لنادي الزمالك. يعني هم دول من ضمن الصفقات او نصهم من ضمن الصفقات اللي جت عشان العمولة والسمسرة. ده مش كلامي انا، ده كلام عفت نصار. لو الكلام ده حقيقي المفروض يعني خلاص كده، ده يعني ده بقول لك معايا تسجيلات صوتية، بس مش عاوز اتكلم عشان ما اعملش بلبله. ما انت اتكلمت وقلت كل حاجه، خليك عند مبدأك وخليك ثابت على مبدأك اللي قلته. المفروض وهذا الكلام مذاع على اون سبورت مع ابراهيم فايق. تعالوا نتابعوا عفت نصار ماذا قال وماذا عاد، واسمعوا بأذنكم عشان تصدقوني. وهذا الفيديو دليل مادي على الفساد في نادي الزمالك. تابع الفيديو. كابتن نادي الزمالك السابق كابتن عفت نصار، واخد رايه في مباراه اليوم والشكل لنادي الزمالك. هل هيستمر من وجهه نظره؟ وانا برضه يهمني اعرف وجهه نظر كابتن عفت، ولا الامور ممكن تختلف والامور بالنسبه لنادي الزمالك ترجع مره اخرى للافضل؟ كابتن عفت تحياتي ليك. السلام عليكم حضرتك. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا كابتن؟ اخبار حضرتك ايه؟ يا رب دايما يا كابتن. اخد رايك في ماتش النهارده يعني وسؤالي. عايز اقول ان احنا كان عندنا طارق حامد وامام وبن شرقي ومصطفى محمد. اللعيبه دي انت دفعت فلوس اكتر منها في اللعيبه اللي انت جبتها علشان الامور فيها. ان الامور لو مشت بشكل كويس ما كانش ده حصل في نادي الزمالك خالص. للاسف الناس اللي كانوا مسؤولين لازم يتحاسبوا، ولازم تعمل لهم كده، عارف، كده خلاص. وتقعد دايما لعيبه بتتشرب بمبالغ كبيره جدا، ومش هي اللعيبه اللي في نادي الزمالك. وقلنا ان الفتره دي فتره سيئه في تاريخ نادي الزمالك. لازم نقول برضو ان الفتره اللي فاتت دي كان في مشاكل كتير جدا. وانا اعرف حاجات لو انا معايا غير كلام اللعيبه، لو معايا مستند انا كنت وديت ناس كتير جدا في داهيه. في بعض اللاعبين في لعيبه على 16 مليون وخد 4 مليون بس. في مدرب عندنا كان بياخد 45,000 دولار في الشهر. نيبوشا كان بيستلم في ايده 12 بس. في لعيب طلع بره
كان ده على مسؤوليتك يا كابتن. على مسؤوليتي. ما انا بقول لك ده كلام اللعيبه، انا معايا تسجيل للعيبه على فكره، هم قالوا لي احنا مستعدين نقول، بس احنا هنتحاسب لان احنا ماضينا فعلا على استلام الفلوس، لان كانت مصلحه بالنسبه لهم، فاهمني؟ لان هي كلها كانت عباره عن سمسره لبعض الناس الغير مسؤوله اللي بجد لازم تتحاسب. زي الفتره دي انت لو رحت نادي الزمالك دلوقتي هتلاقي زباله في النادي، ومش هتلاقي العمال، ومش هتلاقي يرضي مين؟ فين الدوله من الكلام دوت؟ نادي الزمالك كيان كبير قوي، لازم الدوله تقف معاه، لازم تساعده، مش لازم نسيب الامور علشان حد بيتحكم في ناس موجوده لمصالح شخصيه. نسيب نادي الزمالك كده، حرام يا جماعه، حرام. نادي الزمالك اكبر من كده، ونادي الزمالك كيان كبير جدا. لو ما بقاش نادي الزمالك مش هيبقى في نادي الاهلي. بس يا كابتن خليني اقول لك، طبعا ناديين كبار وناديين بيكملوا بعض في الكره المصريه وشكل الكره المصريه. لو فقدت المنافسه مش هيبقى عندك حتى الاهلي. يعني الاهلي لو ما لقاش منافسه في الدوري هيبقى ضعيف، فمش هيبقى في منافسه، مش هيبقى في فرق، مش هتلاقي فرق تكمل. انت السنه الجايه ما فيش فيوتشر على الكلام اللي بيتقال الفتره اللي جايه دي انه اتباع. انت شايف الفرق بتاعت الاقاليم اللي عندها الجماهير اللي ممكن تعمل حماسه اللعيبه. الاسماعيلي حماسه جماهير في الملعب بتكسبه. انما انت لو انت عندك لعيبه وعندك جمهور وعندك كل حاجه، كل الامور دي، وعندك اداره، للاسف احنا ما عندناش. نادي الزمالك مرفوض. مين اللي جاب اللعيبه دي؟ مين الجريء اللي ممكن يطلع يقول انا جبت اللعيبه دي؟ طب جبت اللعيبه دي ازاي؟ بناء على ايه؟ مين اللعيبه دي؟ حتى الناشئين اللي طالعين للاسف الفتره اللي فاتت كلها تهريج في قطاعات الناشئين، تهريج. فين حاتم سكر النهارده في الشوط الاولاني 9 ميس باص، وفي الشوط الثاني 17 ميس باص ومعهوش حد. هو في كده؟ هو في لعيب بيلعب مع فرقه كبيره يعمل ميس باص ده؟ السرد باكين النهارده ومن ضمنهم الونش كمان. ايه كميه الميس باص دي؟ اللي اسمه روقه ده بيعمل ايه؟ يا جماعه حرام عليكم. جماهير نادي الزمالك جماهير كبيره، جماهير عاشقه للكوره، سيبك من مكسب وخساره، بس عاشقه. احنا في مباريات لما كنا بتلعب كويس الجماهير بتسقف لك، رغم ممكن تكون اتغلبت او حتى ما الكوره مكسب وخساره. لازم نقتنع بالكلام ده. انما بجد انت مشيت لعيبه عشان تجيب مين؟ وما اللعيبه دي، يعني اللعيبه دي جايه باكتر من اللعيبه اللي مشيت. وفين الفلوس اللي في النادي؟ فين الناس دي كلها؟ يا معالي الوزير اشرف صبحي، حضرتك فين من نادي الزمالك؟ لازم يبقى في قرار يا جماعه، ما تسيبوش النادي كده. كابتن عفت، خليني اقول لك، ما هو يعني الامور قرارات اتخذت خلاص من وزاره الشباب والرياضه، ولكن هل الامور بقى في الفتره الجايه كمجلس اداره موجود بعيدا عن رئيس النادي اللي ممكن يعني خلاص الامور بالنسبه له يعني ما بقاش موجود؟ ايه اللي هيحصل؟ هي دي النقطه. يا فاروق لازم يبقى في قرار. مجلس اداره ما عينش حد، خلاص يمشي. طالما هم مش قادرين ياخدوا قرار يبقى هم انا اسف تابعين، خلاص ما ينفعش. لازم الناس دي يبقى فيها بس دول منتخبين يا كابتن ايوه المنتخب ده علشان يقضي خدمه، ما بيأديش الخدمه يتوكل على الله، الا بقى لو فيها حاجه ثانيه، لو فيها مصلحه تمسك بقى خلاص. انما المفروض ان الناس دي كلها بتعمل بدون اجر، متطوع. في حد متطوع يبقى متشبث بمكان يمسكه ويحارب عليه وقضايا ومشاكل. عشان ايه؟ ما تسيبوا النادي يا جماعه. انتوا مش عارفين تديروا، ما تسيبوا النادي. يا جماعه لجماهيره، ما تسيبوا النادي الناس المحترمه اللي عايزه تدير النادي. انتوا بتقولوا ما فيش فلوس، نفس الوزاره تروح وتقول 1 2 3 4 5 6 يعرفوا الناس كل حاجه. في حاجات كتير قوي، بس الواحد مش عايز يتكلم برضه. الواحد لمصالح شخصيه نسيب نادي الزمالك كده، حرام يا جماعه، حرام. نادي الزمالك اكبر من كده، ونادي الزمالك كيان كبير جدا. لو ما بقاش نادي الزمالك مش هيبقى في نادي الاهلي. بس يا كابتن خليني اقول لك، طبعا ناديين كبار وناديين بيكملوا بعض في الكره المصريه وشكل الكره المصريه. لو فقدت المنافسه مش هيبقى عندك حتى الاهلي. يعني الاهلي لو ما لقاش منافسه في الدوري هيبقى ضعيف، فمش هيبقى في منافسه، مش هيبقى في فرق، مش هتلاقي فرق تكمل. انت السنه الجايه ما فيش فيوتشر على الكلام اللي بيتقال الفتره اللي جايه دي انه اتباع. انت شايف الفرق بتاعت الاقاليم اللي عندها الجماهير اللي ممكن تعمل حماسه اللعيبه. الاسماعيلي حماسه جماهير في الملعب بتكسبه. انما انت لو انت عندك لعيبه وعندك جمهور وعندك كل حاجه، كل الامور دي، وعندك اداره، للاسف احنا ما عندناش. نادي الزمالك مرفوض. مين اللي جاب اللعيبه دي؟ مين الجريء اللي
ممكن يطلع يقول انا جبت اللعيبه دي. طب جبت اللعيبه دي ازاي؟ بناء على ايه؟ مين اللعيبه دي؟ حتى الناشئين اللي طالعين للاسف الفتره اللي فاتت كلها تهريج في قطاعات الناشئين، تهريج. فين حاتم سكر النهارده في الشوط الاولاني 9 ميس باص، وفي الشوط الثاني 17 ميس باص ومعهوش حد. في بعض اللاعبين في لعيب مضى على 16 مليون وخد 4 مليون بس. في مدرب عندنا كان بياخد 45,000 دولار في الشهر، نيبوشا كان بيستلم في ايده 12 بس. في لعيب طلع بره كان ده على مسؤوليتك يا كابتن. على مسؤوليتي. ما انا بقول لك ده كلام اللعيبه. انا معايا تسجيل للعيبه على فكره، هم قالوا لي احنا مستعدين نقول، بس احنا هنتحاسب لان احنا مضينا فعلا على استلام الفلوس، لان كانت مصلحه بالنسبه لهم. فاهمني؟ لان هي كلها كانت عباره عن سمسره لبعض الناس الغير مسؤوله اللي بجد لازم تتحاسب. زي الفتره دي انت لو رحت نادي الزمالك دلوقتي هتلاقي زباله في النادي، ومش هتلاقي العمال، ومش هتلاقي يرضي مين؟ فين الدوله من الكلام دوت؟ نادي الزمالك كيان كبير قوي، لازم الدوله تقف معاه، لازم تساعده. مش لازم نسيب الامور علشان حد بيتحكم في ناس موجوده لمصالح شخصيه. نسيب نادي الزمالك كده؟ حرام يا جماعه، حرام. نادي الزمالك اكبر من كده، ونادي الزمالك كيان كبير جدا. لو ما بقاش نادي الزمالك مش هيبقى في نادي الاهلي. بس يا كابتن خليني اقول لك طبعا ناديين كبار وناديين بيكملوا بعض في الكره المصريه وشكل الكره المصريه. لو فقدت المنافسه مش هيبقى عندك حتى الاهلي. يعني الاهلي لو ما لقاش منافسه في الدوري هيبقى ضعيف. فمش هيبقى في منافسه، مش هيبقى في فرق، مش هتلاقي فرق تكمل. انت السنه الجايه ما فيش فيوتشر على الكلام اللي بيتقال الفتره اللي جايه دي انه اتباع. انت شايف الفرق بتاعت الاقاليم اللي عندها الجماهير اللي ممكن تعمل حماسه اللعيبه. الاسماعيلي حماسه جماهير في الملعب بتكسبه. انما انت لو انت عندك لعيبه وعندك جمهور وعندك كل حاجه، كل الامور دي، وعندك اداره، للاسف احنا ما عندناش. نادي الزمالك مفروش. مين اللي جاب اللعيبه دي؟ مين الجريء اللي ممكن يطلع يقول انا جبت اللعيبه دي؟ طب جبت اللعيبه دي ازاي؟ بناء على ايه؟ مين اللعيبه دي؟ حتى الناشئين اللي طالعين للاسف الفتره اللي فاتت كلها تهريج في قطاعات الناشئين، تهريج. فين حاتم سكر النهارده في الشوط الاولاني 9 ميس باص، وفي الشوط الثاني 17 ميس باص ومعهوش حد. هو في كده؟ هو في لعيب بيلعب مع فرقه كبيره يعمل ميس باص ده؟ السرد باكين النهارده ومن ضمنهم الونش كمان. ايه كميه الميس باص دي؟ اللي اسمه روقه ده بيعمل ايه؟ يا جماعه حرام عليكم. جماهير نادي الزمالك جماهير كبيره، جماهير عاشقه للكوره، سيبك من مكسب وخساره، بس عاشقه. احنا في مباريات لما كنا بتلعب كويس الجماهير بتسقف لك، رغم ممكن تكون اتغلبت او حتى ما الكوره مكسب وخساره. لازم نقتنع بالكلام ده. انما بجد انت مشيت لعيبه عشان تجيب مين؟ وما اللعيبه دي، يعني اللعيبه دي جايه باكتر من اللعيبه اللي مشيت. وفين الفلوس اللي في النادي؟ فين الناس دي كلها؟ يا معالي الوزير اشرف صبحي، حضرتك فين من نادي الزمالك؟ لازم يبقى في قرار يا جماعه، ما تسيبوش النادي كده. كابتن عفت، خليني اقول لك، ما هو يعني الامور قرارات اتخذت خلاص من وزاره الشباب والرياضه، ولكن هل الامور بقى في الفتره الجايه كمان الاصدار موجود بعيدا عن رئيس النادي اللي ممكن يعني خلاص الامور بالنسبه له يعني ما بقاش موجود؟ ايه اللي هيحصل؟ هي دي النقطه. يا فاروق لازم يبقى في قرار. مجلس اداره ما عينش حد، خلاص يمشي. طالما هم مش قادرين ياخدوا قرار يبقى هم انا اسف تابعين، خلاص ما ينفعش. لازم الناس دي يبقى فيها بس دول منتخبين يا كابتن. ايوه المنتخب ده علشان يقضي خدمه، ما بيأديش الخدمه يتوكل على الله، الا بقى لو فيها حاجه ثانيه، لو فيها مصلحه تمسك بقى خلاص. انما المفروض ان الناس دي كلها بتعمل بدون اجر ومتطوع. في حد متطوع يبقى متشبث بمكان يمسكه ويحارب عليه وقضايا ومشاكل. عشان ايه؟ ما تسيبوا النادي يا جماعه. انتوا مش عارفين تديروا، ما تسيبوا النادي. يا جماعه لجماهيره، ما تسيبوا النادي للناس المحترمه اللي عايزه تدير النادي. انتوا بتقولوا ما فيش فلوس، نفس الوزاره تروح وتقول 1 2 3 4 5 6 يعرفوا الناس كل حاجه. في حاجات كتير قوي، بس الواحد مش عايز يتكلم برضه. الواحد عايز يحفظ ماء وجه بعض الناس. متفاهم. في نهايه الفيديو لا املك الا ان اقول لكم دمتم في رعايه الله وامنه وسلامه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.